السلام عليكم خوتنا، الحلم تاعنا تاع Coupe du Monde يتواصل مجددا. هذا الخطرة طحنا مع فرنسا، طاحنا كيما شفتوا معنا غير بدا الماتش طالو حمراء بيناتي. هذا خويا كان يلعب هنا، هنا اللي يربح يروح لل demi-finale، سما لازم نربحو. طحنا مع فرنسا، سما كوفامي لازم نربحوهم. وش كيما شفتوا خويا مهطو السيد هذا مسكين ما فهم والو، زاد في ال 32 زاد ماركا له ال deuxième ودار له احتفالية مبابي سكارك وفاهمين. شوف في التاج شحال ماركا شحال شباب، شوف والله لا بالبرودة بالبرودة التامة. شوف انا غير يدير سويكيتي مالا هكداك تكاليفينا لل demi-finale. ال demi-finale دالتي اللعب، كي دالتي اللعب انا طحت مع كرواتيا. كرواتيا هذه première mi-temps قبل ما يخلص première mi-temps كنت ضربو ب3-1 كيما كنت تشوفوا هنايا. واش دار السيد كيتا سما كي كيتا هكدايا رانا في la finale. انا معايا ما يكملش même pas الماتش. non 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 non. احنا la finale. المانيا رحنا الماتش. هذوك اللي يفتح فمو يلعب، تفتح فمك بزاف. شو تهبلني؟ بالك تهدر راني نلعب. ما نلعبش انا، ما نهضرش. بدلوا اللبسه، لعبوا بالبيضه. نطيحوا مع équipe عندها لبسه بيضه يا مروان. لا خلاص ما تريسكيش. الارجنتين يا طبعا مع الارجنتين. هاي ما تزيد نحيها لهم الارجنتين. رونالدو مع ميسي. اش تبان يا علاش ما كنتش تبان؟ تلفتها. بدا 2 دقايق ما تشكلوا يا خو. ما تهاوشنيش، انا غير قلت لي ماكش تبان بديت نشوف منك. ديما ما قصك عطيت له بينالتي تما عن بالي، اما انا حسيت على بالي ما حبيتش نقيس. خو ماليش نشوف مليح تلفزيون. جي تريح هنا. ماركي هادي ما تسمع. تضحك عليا. اروح جي. شكلوا ما تشوفش اللي جاية كنت نحي. اروح تشوف عمو القليج. ما يطيع تعاني في صمت. با داك الطاق. اوه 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 واه ما تحملش ماركي يا اوي اوي اوي. ما كان ماركيت هذيك بينالتي. وش كان؟ l'arbitre عيا منك l'arbitre. وش كاين؟ hors-jeu ما درت لي والو يا خو. فهم خبطت فيه ما فهمتش. فيفا يا خو مش حبتني نربح. خطره واحد العفسة من الفوق. عرفت على حي ماركي لاني نبخل منه. لا نعاود اسكت. شوف تهدر كي نرفدو Coupe du Monde تماك تفهم. تفد بدون زبله خرجوا. شارك تعبط. زدت ال troisième صيب حي سلكك ال gardien هاي. انا اللي تحكمت في ال gardien ما شفتش انت التغيير اللي درتو. ما شفتش انت، ما شفتش واش درت انا، ما شفتش. شوف التغيير اللي درتو. شوف تبع مليح شكون هذا، شكون؟ جو فيليكس با على الباصة. وين تباصي به ما تباصيش، وين تيري به تباصي. score. اضرب. خبطت يا كما خدم ما تبلاصيش بها، عطية direct. عطاها لك. صحح الغلطة تاعك. ياي بلاصيتها انا رونالدو ما بلاصيش به. ما غيب دفاع. صح الدفاع غايب ما كاش كاع. وكان تصدق لو طلعه يماركيه. اسكت يا خوك، تهاوش فيا كي تقول لي هكذا. انا نقول صحي ماركي نطلق la défense. سبحان الله. شو يلعب les passes خاطر رابح la finale يا. يحرش بيك يحرش بيا وكان ماركيلو تشوف تفهم. اي gaucher هو حمار. هو خلاص كيف الدار هكذاك خلاص ما تيريش. بالك في عمره 8 سنين. بلاصي به. هاي. ما ماركنا الثالث. انا نعرف ندير، شوف كي ماركي باش تماركي نيتك تحتفل يا اخو. طلع خلينا ما نشوفش رونالدو. خطاش تدير على رونالدو حيت له الهيبة تاعو. بحال دقيقة شو دوك يضيع وقت. راحت له نضمن لك بلي راحت له. خلاص انا كي نشمها هاد اللقطة شفتها. ما شميتها هادي. راح تفرق بيت واحد يا اخي مو تفخر. نفخر. دوها في الصحف هنا واقعية. كاين الواقعية. دوها في الصحف، دوها في ال télé، في ال Xbox. اخو يستاهلها ميسي.